هواوي قاعدة تربح أو قاعدة تخسر في عام 2020. أيضا واتساب وخاصية جديدة، لون الأبيض أبيض يتم ابتكاره لجهة محددة في الصناعة، وبالتأكيد فككوا الآيفون 12 والآيفون 12 برو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. أبدأها على طول بالواتساب والخاصية الجديدة اللي تخلي الصامت حق المحادثات يستمر إلى أكثر من سنة، بل إنه يستمر للأبد. خاصية جديدة بدأت توصل في النسخة الأخيرة المحدثة للواتساب، تمكنكم من جعل المحادثات صامتة في الجروبات والتنبيهات، يعني في الجروبات، أو حتى لو بغيتوا على الأفراد فتختاروا مو يوم ولا أسبوع ولا سنة، تخلوها للأبد ما تجيكم التنبيهات مع الأشخاص. بتستخدموها ولا لا؟ أعطوني خبر. هواوي وأرباح غير متوقعة في أول 3 أرباع لعام 2020. كل ربع سنة جمعوها مع بعض، طلع التقرير ويتكلموا على أرباح حوالي 9% عن العام الماضي، زيادة في الأرباح حقتهم بأنها تجاوزت 100 مليار دولار. لحظة، مو كأنه في مشكلة أصلا صايرة مع هواوي من قوة الإعلام والشغل والبزنس حقها وتنوعه، لأنه لازم أوضح مو هم فقط جوالات، عندهم صناعات جدا كثيرة غير مسألة البنية التحتية حقت ال5G والذكاء الاصطناعي وأشياء جدا كثيرة. حققوا أرباح غير متوقعة على عكس ما ظن المحللون، وقالوا أنه السنة هذه بسبة الضغوط الأمريكية أكيد يكون في نوعا ما خسائر في الأرباح لهواوي بالعكس تممت النمو، زادت في الأرباح، و100 مليار دولار كفيلة بتقول له لأي واحد أنه بالفعل أمورها ماشية كويس بغض النظر عن الضغوطات اللي قاعدة تصير. وهنا أقدر أفكر بشيء ثاني، يعني لو ما في ضغوطات كم كانت أرباحهم؟ إذا ما كان في عليهم هذه المشاكل اللي موجودة في الجوالات، أرباحهم كيف حتكون؟ وما ننكر أيضا أنهم ما زالوا مستمرين في البناء والابتكار وإصدار الأجهزة. لو شفنا الميت 40 برو حنلاحظ أنه البناء مرة رايق، وقاعد أجرب الجهاز وبالفعل كتصميم رايق، كبناء رايق، مشكلة السوفت وير وعدم وجود تطبيقات جوجل. أما غير كذا كل شيء قاعدين يطلعوا له هواوي حلول. فننتظر ونشوف الربع الأخير من السنة وكيف هواوي بتسكر سنتها، لأنه لما تعرفوا أن هذه شركة كبيرة معتمدة على كثير شركات، صار في قيود على الكبيرة وعلى الشركات من التعامل مع بعض. الشركة الكبيرة ما زالت تنجح وهذولاك حققوا خسائر، إذن على مين حيصير اللوم؟ على اللي حط القرار عليهم. ما حد توقع انه الكاميرا اللي موجودة هنا برضو بتحقق نجاح جديد. اتكلم على نفس الهواوي ميت 40 برو. لما نتكلم على الديكسو مارك، رغم اني ما اعتمدها بشكل كامل الا يظل جاب الميت 40 برو درجة جدا عالية من ناحية السكور على ديكسو مارك. النتيجة نقدر نقول حقت الاختبارات حق الديكسو مارك. الكاميرا قاعدة تطورها هواوي بشكل كبير، فلو نعرف الكاميرا اللي موجودة هنا في الميت 40 برو، الاختبارات اللي الى الحين قاعدين نسويها مبينة انه الوضع مرة كويس. كل ما كان يطلع جهاز جديد في سلسلة الميت كنا ننتظر بعض التحديثات وبعض التحسينات على الكاميرا، وصار هالامر مع البي 40. ولكن هنا لقينا ان الكاميرا من الصندوق نفسها عندها مسألة بصراحة الابداع في الصور. هواوي قدروا يطوروا التلوين حقهم يضبطوهم، فاحس يمكن هذه اول حلقة اخبار يكون في ايجابية كثير على هواوي من كثير من الاسابيع او من كثير من الحلقات. فدائما تجي تحديثات على اجهزة هواوي اول ما تطلع الصندوق ويقول لك تحسينات كاميرا ومع تحسينات انماط واشياء زي كذا. هالمرة لا، مع البي 40 برو اول ما طلعنا من الصندوق لقينا ان التجربة مرضية بشكل جدا رايق، واتمنى هذا الامر يصير افضل وافضل. بس هل معقول حيجيب الميت 40 برو مبيعات؟ انه يجيب مبيعات ما ادري، ما اظن انه حيقدر يجيب مبيعات بشكل جدا كبير، خاصة سعر الاستثماري العالي وايضا عدم وجود خدمات جوجل بشكل كامل عليها بطريقة رسمية. الحين هواوي ما زالت قاعدة تبدع، وايضا بعض الاشخاص قالوا لي معقولة هواوي قاعدة تخسر وحالتها حالة، ليش ما ينزلوا الاسعار؟ مو منطقي انه انا اشتغل كشركة هواوي 4-5 سنوات على رفع الجودة ورفع السعر، وبسبة هذه الازمة انسف كل شيء سويته خلال بناء السعر والسمعة واقول لا ابغى ابيع رخيص وابيع جوالات وبس. ولاحظنا زي ما قلت لكم في الاخبار الاولى اصلا قاعدين يربحوا، فيمكن ما يحققوا مبيعات عاليه او عدد اجهزه عاليه تنباع من الاجهزه الرائده حقتهم كفيل بانهم يحافظوا على نفس الدرجه اللي هم موجودين فيها من السعر وايضا الجوده وبرضو الاسم. وللتوضيح، هواوي قاعدة تحارش مع الكل في مسألة الابتكارات، لأنه لاحظنا أيضا براءة الاختراع في التصميم، وكاننا قاعدين نتفرج على سامسونج زي فليب. نعم، جوال زي كذا بالضبط، بل أن الشاشة الخلفية أجمل أقرب لنفس الرازر، بأنه حيث لما يكون الجوال متصفى تكون في شاشة كبيرة، ساعتها تعرفون المعلومات أكثر بتشوفوه. مجموعة أجهزة كثير وصلت هذا الأسبوع، ففي اختبارات وفي كثير من التجارب قادمة لكم. لو تكلمت على نفس الكروم كاست الجديد، وأيضا تكلمت على سماعات بوز، وتكلمت على نظاراتهم، وبالتأكيد
جديد على سلسلة فيتبت الكاملة الجديدة اللي تم إعلانها، على الآيباد إير الجديد، نتكلم على أيضا جميع الآيفونات جبتها على أساس أنه أسوي منها مراجعات. ولا ليش اوضح حاجه؟ اوكي خلينا نوضح حاجه مع الايفونات، بس خلينا نقول انه كل هذول بيجي لكم عليهم مراجعات باذن واحد احد، واختبارات واشياء رايقه باذن الله. ارجع للنقطه اللي تو بقولها من مساله الايفونات. لاحظت انه في كثير من الناس يقول اعطيني جوال اعطيني جوال، ما اعطيني جوال. لكم الحق بانكم تطلبوا اللي تبغوه، ولكن لازم اوضح انه ما حد ابدا حياخذ جوال من هذول. هذه جزء من الاستثمار في المحتوى، انه نجيب هالاجهزه نبدا نشتغل عليها ونسوي عليها محتوى. لما نكون احنا شارينها، لما انا شخصيا اشتري هذه الاجهزه، اعرف انه بعد ما تخلص المراجعات وش يصير؟ ارجع اتصرف فيها في السوق، اخسر شوي ولكن كسبت اني اسوي لكم محتوى، اوضح وش الصح وش الغلط. مو همي اني ابيع اجهزه، مو همي اني ايضا فقط اقول لكم اشتروا كل حاجه. لازم اوضح المعايير الصحيحه، الالوان، الاشكال، اوضح التحديات والمقارنات ما بين الاجهزه. وبدل ما انتظر الشركات لما تعيرني احد الاجهزه وتعطيني اياها، ليش ما انا ابادر واسوي لكم هذا المحتوى؟ وضحت الصوره؟ اوبو قاعدة تبتكر بالخوارزميات لتحسين مدى دقة الخرائط. الخرائط في جوجل وغيرها من انواع نقدر نقول الملاحة الالكترونية، نعرف انه دقتها تصل الى 3 4 5 متر، ودائما يطلعوا لكم حتى لما تيجي تاخذ لوكيشن لشخص، الشوارع سهل امرها، ولكن لما يكون منطقة حرة كبيرة، إيصالك لنقطة محددة قد يأتي معاه زيادة أو نقص 5 10 15 متر، لأنه أماكن مفتوحة وما هي مربوطة بشوارع، فمن الخوارزميات حتلاقي شارع تقدر تربطك عليه. الحين اوبو نفسهم قاعدين يطوروا تقنيات تعتمد على ال 5G، على الحساسات اللي موجودة داخل الجوال، وايضا تعتمد على ابراج الجوالات بكامل انواعها من الجي اس ام وفوق، علشان انهم يسووا دقة اعلى في الملاحة والخرائط، ويكون عندهم تقنية تقدر تقربكم الى متر واحد من النقطة الاساسية اللي تبوا تحددوها، واللي بالفعل ترى تعتبر شيء مرة دقيق وعالي. ما هو موجود حاليا للمستخدمين، موجود فقط في الاندستري، او نقدر نقول في جهات الاعمال، واجهزه محدده وغاليه، وصعب اصلا المستخدمين العاديين يجيبوها للحصول على مدى الدقه هذا. اوبو شركه صينيه قاعده تطور هذا الموضوع. الصينيين قاعدين يسوون اشياء كثيره يا شباب، يبغانا من جد ننتبه. يعني راجع، اذا انت تارك دروسك عشان تشوف الحلقه، لا ارجع راجع ادرس، اتركني ما عليك مني. بس الوضع صاير انه هذولاك يطوروا بشكل مو طبيعي، واحنا تطوراتنا موجوده، ولكن او نقدر نقول ابحاثنا موجوده، ولكن ما هو بالكم اللي حنقدر نلحق فيه 1.5 مليار. بحس يبينا نجتهد اكثر، يعني نجيب اولاد اكثر وبعد 20 30 سنه نلاقيهم اوكي صار الامور تمام. انه الصين بتاكلنا يا جماعه. اي فيكسد فككوا الايفون 12 والايفون 12 برو من مبدا مشاهده القطع الداخليه، وعلى كون نفس موقع اي فيكسد هدفه الاساسي اصلاح وتحسين تجربه الاصلاح للمستخدمين وليس فقط للشركات. اي فيكسد وضحوا القطع الداخليه، وضحوا التشابه الكبير اللي موجود، او بالفعل بان التشابه الكبير اللي موجود ما بين الايفون 12 والايفون 12 برو. هذا الامر يخلينا نقول انه نعم كفاءه الصيانه موجوده وعاليه، وايضا السعر حيكون متوازن. كنا نتكلم على فئه زي ايفون 11 وايفون 12 برو صاروا شيء واحد، ايفون 12 وايفون 12 برو. هنا نعرف انه كفاءة الصيانة حتكون كويسة وارخص وافضل. وايضا هنا لازم اسألكم مرة ثانية، ابل كير سألت المرة الماضية جاوبني مجموعة من الناس، ولكن احد يعرف كيف تقدروا تشغلوا ابل كير، او كيف تقدروا تفعلوا خاصية الحماية الخاصة وباقة الحماية الخاصة بابل او لا؟ اساسا اني اوضحها بشكل مبسط في الحلقات الجاية. سامسونج برندرة جديدة لجوالاتهم القادمة تأكيد أكثر، لأنه الاس 21 والاس 21 بلس يمكن تكون شاشاتهم مسطحة، وبكذا نعرف أنه سلسلة الشاشات المنحنية الأطراف حتكون ميزة أفضل ومحصورة أكثر على سلسلة الألترا من سامسونج. هل هو النهج اللي بتتبعه سامسونج مع الأجهزة الجاية؟ ما ندري. وحاجة لاحظتها في الفترة الأخيرة مع شركة سامسونج، التحديثات صارت أفضل وتيرتها من أول بشكل جدا كبير. هل هو ال1 يو اي حقهم مع تحديثاته، وايضا التعاون ما بينهم وما بين جوجل كيف تطور؟ لانه فعليا كثير من المستخدمين قاعده تجيهم تحديثاتهم للاجهزه اللي شارينها شهر بشهر. في العاده يكون التاخر يمتد الى 3 شهور للحصول على التحديث الامني. الحين يا دوب نوصل نص الشهر الى نهايه الشهر يجينا التحديث الامني لنفس هذا الشهر. والحين اتكلم على السلسله الرائده حقتهم، اتمنى نفس الامر يكون على السلسله المتوسطه، واكيد السلسله الاقتصاديه حقت اجهزه سامسونج. تقنيه قاعده تطورها سامسونج من خلالها يقدروا يخلوا القلم حق النوت يشتغل مع الفولد 3.
الحين معليش فولد 3 كل سنه ليش يطلع فولد؟ ما ادري ليش اقول هذا الكلام. اول شيء لانه جهاز ب 8000 ريال، نتكلم على حوالي 1200 1500 دولار، اشتري كل سنه نسخه منه بدون ما يكون في نظام استبدال، احس صعبه. ولا ايش رايكم؟ والحين نعرف ان الفولد 3 قادم ويمكن يجي في عام 2021 وحيكون في تقنيات اضافيه زي مثلا الكاميرا الاماميه مخفيه خلف الشاشه، وحتى يمكن يكون في قلم نفس قلم النوت، وبالتالي يعطي كفاءه اعلى للمستخدمين بحيث انه يكون للاعمال واكثر من كذا. المصممين بيستانسوا على هذا النوع من الاجهزه. فنشوف سامسونج وين رايحه في نفس الفولد، وايضا التقنيه ذكرناها، ونعرف انه حيطوروا فيها منهجيه العمل على الزجاج الى منهجيه العمل على شبيه الزجاج البلاستيكي اللي موجود على نفس الفولد. والعلماء ابتكروا ابيض ابيض موجود على هذا الكوكب. اوكي فعليا المصطلح صحيح، هو ابيض ابيض، لون ابيض يتمكن من رفع ارتداد الاضاءة وشمل الانعكاس الى ما فوق 95%، وهذا امر جدا ممتاز مع الوان الطلاء. فبالتالي الابيض ابيض هذا لما ينحط على اجهزه الاتصالات، نتكلم على الابراج وغيرها، حيتمكن من عكس حراره اكثر واضاءه اكثر، وبالتالي حمايه الشيء الداخلي اكثر. وايضا احتماليه ضخمه يتم استخدامه في السيرفرات الداتا سنترز، في الاماكن اللي تحتاج عزل افضل من المنطقه الخارجيه، فيعزل المناطق الداخليه من الاجهزه الالكترونيه بالابيض ابيض، وبالتالي يكون في قابليه افضل لتبريد الاجهزه من الداخل. سبق وعام 2014 تم ابتكار اسود ما ادري مصطلحات حسها مره غريبه، ذا بلاكست بلاك، اسود تم اختراعه زمان. اشتغلوا العلماء الصينيين على ابيض ابيض لسنوات كثيره، وحيفيدهم في الصناعات ويفيد العالم كامل على نفس الابيض ابيض. للتوضيح، ابيض ابيض ما هو لون عادي، هو لون طلاء زي ما انا ذكرت، وبالتالي له ميزات محدده وكثيره. خليني احط لكم الرابط في نهايه الحلقه، يمديكم تروحوا تقروا نفس الجورنال حق البحث العلمي، وبصراحه شيء مره رايق. نهايه الحلقه، كل حلقه محتوى ضخم جاي لكم الاسبوع هذا ايضا، فالله يعيني ويعينكم يا رب وينفع بنا اجمعين، وهذه متعه بالنسبه لي، فاتمنى انه ايضا انتم قاعدين تستمتعوا بهالمحتوى. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. اشوفكم على خير باذن واحد أحد.